سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. توحشتكم بزاف بزاف. على بالي راني غايبة على اليوتيوب بصح لاسباب شخصيه. المهم ان شاء الله نرجع لكم على فيديوهات اليوتيوب ونبارطاجي معكم يومياتي وروتينات وكل حاجة اللي تحبوها نتوما. اذا كنتي اول مرة تدخلي la chaîne تاعي ديري لي abonner، فعلي الجرس باش يوصلك كلشي جديد، وخلي j'aime و commentaire la vidéo. الفيديو تاع اليوم متنوعه، راح نبارطاجي معاكم شوية ménage للدار والخرجات، وثاني شكون جا عندي وواش حضرت في هذو الايامات. المهم فيديو تاع اليوم متنوع، راح نعطيكم وصفه تاع الكروكي اللي يجي خفيف وبنين ومكونات اقتصادية ويشد لكم مده طويلة ويجي بزاف بنين. هنا بديتكم بالصالون تاعي، كنت نيطوايت الدار كامل، les chambres الاخرين، ومن بعد رحت للصالون تاعي باش نقعد فيه اضيافي. المهم كيما راكم تشوفوا هنا بديت نقي في الصالون تاعي، مسحت la table تاعي، نحيت الغبره، ومن بعد مسحت هذا ال plateau miroir تاعي. البنات هذه الحالة اللي دارت حاله على التيك توك والمواقع التواصل، الخلطة هذه اللي تنقي لك الزجاج ترجعو يشعل وما تخليش يقعد les taches. شوية تاع ماء وخل وصابون اللي نغسلو به القش وشوية تاع ايزيس، وخلطي كلش مع بعضه ومسحي به الزجاج تاعك، المراوات. مهم يبقاو لك يشعلوا شعيل يا البنات وما يخليش كامل les taches. وهنايا رحت فتحت التيق تاعي، كانت الغبرة دارت حالة، غسلت كلش، غسلتهم من داخل من برا، ما خليت حتى حاجة. مسحت ال meuble تاعي، مسحت كل شيء، ومن بعد درت فيها تسيقة الله الله بالصانيبو تاع امير كلين، هذا الابيض اللي ريحته تهبل تهبل وعلى بالي كامل تحبوه. سيقته خليته حتى نشوف لي كان، من بعد عاودت رديته et voilà. هذا هو الشكل النهائي تاع الصالون تاعي، الصالون البسيط المتواضع. المهم كل مرة نخدمو بشوية بشوية حتى نعمرو دارنا. voilà هنايا عاودت رتبته كيما كان وحطيت شوية غير الماعن اللي نسحقهم برك، زعما تاع الضيافة برك، ولميت كل شيء وخليت الطابله تاع الماكلة ثاني ثماك. et voilà هذا هو، درت لكم décoration خفيفة برك ظريفة كش ما تدو idée. انا حنجوز لكم الوصفة تاع الكروكي. انا درت نص الكميه، نتوما حنايا عادة نستعملوا 6 بيضات، mais انا درت غير quantité تاع 3 بيضات. هنا درت 3 بيضات، نص كاس تاع حلي تاع السكر، شوية la vanille، ونص كاس تاع الزيت. وانتم اذا تحبوا ديروا تاع 6 بيضات ضاعفوا المقادير. هنا خلطوا كلش مع بعضها مليح مليح. كل مرة ديروا مكون خلطوا مليح، السكر خلطوا مليح، ومن بعد الزيت و la vanille خلطوا très très bien، ومن بعد زدت 4 مغارف نتاع la maïzena وعاودت خلطت كلش كيف كيف. وزدت هنايا الفارينه، ما نقدرش نعطيكم الكيل سوا سوا parce que كاينه اللي تشرب ما تشربش. و voilà زيدوا بشوية حتى نوريكم القوام تاع العجينه. خلطوا كلش مع وحده خميره تاع الحلويات. et voilà هذا هو القوام تاع العجينه. البنات العجينة تاع الكروكي ما تيبسيهاش، ديريها طرية باه يجيك طري ويبقى لك الاطول مده هو طري. انا الكروكي تاعي يجي خفيف وهشيش وما كاش اللي ذاقو وما عجبوش، يجي vraiment بزاف بزاف بنين ويبقى خفيف الاطول مده. هنا ديروا papier cuisson ولا دهنوا ال plat تاعكم بالزيت برك وشكلوه بهذه الطريقة، وما ديروهمش عراض بزاف وخشام بزاف، ديروهم نص نص parce que راح يتنفخ وراح يكبر الحجم تاعو. voilà كيما راكم تشوفوا، نتوما تحبوا ديروا له غير البيض من فوق وتخططوه، انا ندير كيما هكا باش نديرو بال confiture. هنايا كي خرج لي من الكوشة هو سخون نطليه بال confiture كيما راكم تشوفوا. انا استعمل هذا تاع تيلواز، يجي حامض فيه البنه تاع الحموضيه بزاف بنين، وديكوريتو ب noix de coco، ولا تحبوا ديروا له حتى شوكولا ولا الكاوكاو ولا اي حاجه، décoration تبقى اختيارية. ومن بعد نقطعوا بهذه الطريقة البنات، بعد ما نقطعوه directement لل porte-manger، ماشي يكون سخون سخون، خليوه قسمه يتنحى غير سخانه تاعو و directement ديروه في ال porte-manger، تغلقوها مليح مليح، وهكذا راح يبقى لكم الطري، صدقوني مش راح يبسلكم ابدا. هذا هو السر تاعو، انه غير قسمه يتنحالو سخانه تاعو يدفى برك directement لل porte-manger باش ما يبسلكمش ويبقى لكم اطول مده. صدقوني اللي ذاقوا الكروكي تاعي كامل ولاو مدمنين عليه وعجبهم بالبزاف. الوصفة هذه تعلمتها كان عمري 12 سنة ولحد الآن نستعملها، تعلمتها على مرت خالي يعطيها الصحة، هي علمتني فيه. يجي بزاف هايل، شوفوا كيفاه يتفتت، يجي خفيف وما يجيش كيما يابس هذاك كيما اللي نشوفوه. Parce que اغلب الشعب الجزائري عندهم فوبيا من الكروكي انه يجي يابس، mais par contre جربوا الوصفة هذه تجيكم بزاف بزاف خفيفة البنات، برك تقيدوا بالنصائح اللي عطيت لكم. ولا تحبوا تضاعفوا المقادير ضاعفوا ثانيك، وهذه ثلاث بيضات راح يطيحوا لكم quantité الله يبارك ما شاء الله. وقدموه، حنا قدموه مع قهوة حليب الصباح ولا مع عشية، يجي بزاف هايل. وهنا حشارك معكم خرجه خفيفة مع ضيافي اللي جاوني هنا دار راجلي. Voilà، هنا خرجنا رحنا la plage، خرجنا في الليل، هنا رحنا درنا دوره في la plage كيما راكم تشوفوا. كان اجواء رائعه، استمتعت بزاف معاهم صراحة وولفتهم، parce que toujours وحدي في الدار كيما راكم تعرفوا. هكا نحيت ضيقة الروح على خاطري، حوسنا، قصرنا، ضحكنا، فاتت بزاف شابه. Voilà، هذه هي la vidéo تاع اليوم، حبيت partager معكم مقتطفات خفيفه، وان شاء الله راح نرجع لكم اليوتيوب بفيديوهات مختلفة وروتينات. وإذا عندكم أي حاجة تحبوا ن partager ها معكم قولوا لي في les commentaires، ونخليكم إن شاء الله يعجبكم la vidéo تاع اليوم. إذا عجبكم ما تنساوش تخليوا لي j'aime، وتهلاو في روحتكم حبيباتي. نشوفكم إن شاء الله في فيديو جديدة، وبقاو دايما وفيين للقناة تاعي همسات بنات مع لوليتا واحد. تهلاو في روحتكم، مع السلامة.